بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم لو بتشوفوا الصورة هذه في الفيديو انه انا في مكان يمكن نادي او مكان خارج اليمن. نحن اليوم في دار المسنين. دار المسنين هذا الذي كل واحد قسى قلبه وترك ابنه في هذا الدار. ترك هذا الانسان اللي تعب ورباه سنين، ابوه او امه او ورماه هنا. والله سبحانه وتعالى وصى بهذا الاب ووصى به بأن نرعاه حتى يفارق الحياة. لكن الحمد لله وجدنا في هذا الدار ناس يخافون الله سبحانه وتعالى، قاموا بهؤلاء العيزة، هؤلاء المسنين، هؤلاء الذي احتضنوهم أكثر من آبائهم من أهلهم وأبنائهم. فما لبسناه في الدار وأنتم تشوفوا قدامكم، وأنا صورت في صور برسلها لكم، يعني شيء فظيع والله العظيم. يعجز اللسان أن يتكلم من النظافة، من ترتيب، من ملابس، من اعتناء. هؤلاء الموظفين عزكم الله يلبسون هؤلاء النزلاء الحفاضات، يغسلون لهم ويقومون فيهم، ورغم شحة الدعم في هذا المركز إلا أن القائمين عليه مستمرين مواصلين للعمل. والله العظيم إنه الإنسان يخجل. أنا اليوم والله يشهد الله، شوفوا صيام ورمضان جيت صدفة، ما أحد قال لي تعال ولا تواصلت ولا أعرف المدير من قبل. أجيت هكذا صدفة من صلاح الدين ولما هنا ودخلت، لكن صراحة تفاجأت بالموجود. نظافة في المطعم، في الأماكن، يعني السراير وأماكن جلوسهم شيء كأنك في فندق. لهذا نتمنى من أخواننا أولا الدولة التي أجوا أكثر من مسؤول إلى هنا ووعدوهم بالدعم ولم يوفوا، نتمنى أن يوفوا بهذا الدعم وأن يقدموا الدعم الذي التزموا فيه، وأن من لم يأتي إلى هنا وراء هذا المقطع أن يقوم بالزيارة وأن يدعم هؤلاء، لأنهم مستحقين. هؤلاء آبائنا كلنا، هم أبناء عدن وأبناء المناطق الجنوبية هذه. لهذا نتمنى الدعم. ثالثا أو رابعا، يعني أصدقائي وأصحابي اللي يعرفوني وأنا أعرفهم جيدا وأياديهم بيضاء دائما، المغتربين أبناء يافع، أخواني أولاد عمي وأصحابي، أن يقوموا بدعم هذا المكان. أولا بدعم النزلاء، وأي دعم يقدموه في هنا أمانات في حفظه، ويسلموا حتى الأغراض بعد الموت والفلوس اللي تبغى يسلموها بعد الموت لأهله. أي واحد رغم أنه ما يستحق، لكن أيش نسوي؟ ربنا يحفظكم إن شاء الله. نتمنى التواصل والتعاون مع هذا المركز صراحة، لأنه شيء في عدن يرفع الرأس بعماله ومدراءه الذين قاموا عليه بما يرضى الله سبحانه وتعالى. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.